وزارة الخارجية السورية أعلنت استئناف إصدار جوازات السفر للمغتربين اعتباراً من الأحد المقبل. الإصدار سيكون عبر البعثات الدبلوماسية والمكاتب القنصلية الإلكترونية وفق نظام الدور. الهدف هو تعزيز ارتباط المغتربين بوطنهم وتسهيل عودتهم. كما أكد المسؤول عن الهجرة في دمشق أن أعمال صيانة مبنى الهجرة بعد الحريق قد بدأت، مع وعد بتخفيض رسوم استخراج الجوازات. رسوم الجواز السوري تتراوح حاليا بين 200 إلى 300 دولار، وقد يتم تخفيضها في المستقبل. في سياق آخر، الحكومة السورية طلبت من تركيا دعمها في طباعة جوازات السفر والوثائق الرسمية باستخدام النظام الذكي الذي اعتمدته تركيا مؤخرا. رغم تحديات الجواز السوري، يعتبر ذا قيمة عالية للمغتربين، خصوصا بعدما كانت عملية استخراجه معقدة في الماضي مع انتشار السوق السوداء التي وصل فيها السعر إلى 2000 دولار أمريكي. النقاط الرئيسية: استئناف إصدار جوازات السفر للمغتربين اعتباراً من الأحد المقبل، إصدار الجوازات عبر البعثات الدبلوماسية والمكاتب القنصلية الإلكترونية، هدف تعزيز ارتباط المغتربين بوطنهم. أعمال صيانة مبنى الهجرة بعد الحريق، دراسة لتخفيض الرسوم وتمديد صلاحية الجوازات، دعم تركي في طباعة الوثائق باستخدام النظام الذكي. ما رأيكم في هذه الخطوات؟ شاركونا آراءكم.